تحية طيبة تليق بكم وتطيب بها مجالسكم حيثما كنتم وحيثما يصلكم صوتنا ونبضنا وصورتنا. سلام عليك على رافديك يا عراق القيم، فأنت مزار وحصن ودار لكل الأمم. هنا المجد أما وصلى وصام وحج وطاف بدار السلام، فبغداد تكتب مجد العظام وما جف فيها مداد القلم. هكذا شدت بلابل العراق تغني لأغلى وطن، وهكذا نردد معها في السر والعلن: العراق العظيم، بلاد الرافدين ومضرب الآيتين، مسرى النهرين دجلة والفرات ومرقد شط العرب. أرض النشأة منذ القدم، أرض البدايات وأم النهايات ومستقر الأمم، عنوان حياة وشهادة ميلاد وكسر للعدم. العراق الحبيب، عمق الأصالة ونبض التاريخ وغصن الحضارات التي لا تشيخ، لغز التميمات وأصل الحكايات وكل القصص. بلاد الرافدين أول الوافدين على الأرض والحضارة والتاريخ، عهود طويلة من التميز والتفرد والإبهار، بوابة الآلهة إلى الأرض الصالحة ونافذة الشمس التي لا تغيب. العراق مسقط الرسل والأنبياء وحضن الطبيعة ومرآة السماء، كتاب الرسالات ووصية الديانات وعاصمة الخلافة على مر الإمبراطوريات، من بغداد إلى البصرة إلى كركوك إلى السليمانية إلى أربيل إلى الأنباء وغيرها من العناوين والتفاصيل والأسماء. أرض نبوغ وتفوق ومزار أمجاد قبل التاريخ وحتى قبل الميلاد. العراق أرض الرفاق والوفاق والتعايش والتنوع رغم الاختلاف، جنة الثقافات والمذاهب والديانات، عاصمة الكتب والشعر والشعراء، مسرح الفنون والأدب والكلام والحروف من ذهب. العراق هو بكل بساطة بساط العلم الذي يسافر بنا وفينا عبر كل زمن. العراق تلك الأرض المنبسطة المنخفضة التي ترفع رأسها عاليا لتتباهى بنفسها بين الشعوب وبين الأمم، ابتدعت العلوم والأحكام وشرعت القوانين وشربت من كل البحور، فكانت أول الأولين وفاتحة العالمين. العراق العظيم، بداية من أول التاريخ القديم إلى اعتماد التقويم السليم، مصدر إلهام ومبعث دهشة وانبهار، وشاهد على تطور البشرية منذ القدم. لوحة فنية بديعة التصوير ونقوش محفورة على الجدران ورسوم فريدة على الحيطان وآثار خالدة لن يمحيها الزمان. العراق بلاد الأدباء والعلماء، هو البيان والتبيان ورسائل الحنين إلى الأوطان، وحبر الجاحظ الذي لم يبخل على الجميع بأدبه فشاع اسمه وعلمه وبين الناس. هو حروف الشاعر العظيم المتنبي الذي ينام إلى الآن ملء جفونه عن شواردها، ولا زال الخلق جرأها يسهر ويختصم. العراق أعجوبة من عجائب الدنيا السبع، بحدائقه المعلقة وأبراجه الشاهقة وبواباته الساحرة وقلاعه الشامخة التي تلامس أسوارها عنان السماء. العراق كتاب جميل في دفاتر التاريخ، يعود بنا وبالتاريخ إلى حدود 5000 سنة قبل الميلاد، ميلاد الصناعة والزراعة على ضفاف النهرين، هناك في أحضان النخيل الشاسعة وبين الفراغات الواسعة يشيع التين والتفاح
ويتمايل شجر الرمان. العراق العظيم أسس البناء القويم والتخطيط السليم، مهد السلطات والحكومات والتشريعات، هو حجر الأساس في تشييد الممالك وبناء المعابد والأنهار والقنوات، هو الأرض والنشوء قبل البدء وقبل الحياة، وهو البعث للوجود بعد الممات، رحم السلالات والثقافات والأعراف، ومنهج الفرائض والعبادات. العراق بلاد الشرائع المكتوبة والمدونات المرسومة والقوانين الموضوعة منذ الأولين، هو منوال تنموي صناعي واقتصادي واجتماعي سابق لكل الحضارات ومؤسس لكل البدايات. في العراق بدأت أولى محاولات البحث والتدبر والصمود، وفي العراق خاضت العقول في أصل النشأة بلا تضليل ولا قيود، وهناك انقشعت الغيوم عن أصل الكون ومبعث الوجود، ومن العراق انطلقت أعظم الملاحم والقصص وحتى الأساطير. وفي العراق ابتدع الأولون علوم الرياضيات والفلك والمعمار والبصريات وفنون الطب وحتى الكيمياء، كانوا أحرص الخلق على الإبداع، فكانوا عنوانا حقيقيا للنبوغ والتطور والإمتاع. العراق القديم بكل إنجازاته وصولاته ومكتسباته جزء لا يتجزأ من حاضر العراق الحديث، هو امتداد للتاريخ العريق منذ بداية مراحل تطور البشرية وحتى تفتح قريحة الإنسانية. والعراق رغم كل العثرات والمطبات صامد في وجه العواصف والرياح، قلاعه الحصينة وأسواره العالية تحميه من كل المحن والهزات. وللعراق شعب عظيم كريم لا يفنى ولا يخون، شعب لا يخيب معه الرجاء، يقطر عزة ونخوة وانتماء، أصل المروءة والكرامة والوفاء، شعب صبور لا ينحني ولا ينكسر، يجابه الظروف والصعاب مهما كانت فينتصر. العراق يحمل بين ضلوعه وفي عروقه وفي أنهاره الخالدة رائحة التاريخ والإرث الضارب في القدم، ثابت على عرشه لا تتزعزع مكانته بين الأمم، عنوان الذكاء والتفوق الفكري والعلمي في كل الميادين وفي كل المجالات. العراق العظيم بشعبه وتاريخه مقدمة شرفية في كتاب ألف ليلة وليلة. والليلة سيسافر السندباد البحري ببساطه السحري ليعرج في سماء شط العرب حاملا معه كل رايات العرب. العراق ولد قبل الميلاد ليبقى إلى ما لا نهاية، وكأس الخليج ولدت لتحيا وتبقى وتكبر، وبين الاسمين اختلفت العناوين وتشابهت المضامين. انتصار للصمود وإعلان أبدي للوجود والخلود. سيبقى العراق يبصر النور مهما بقيت الأرض تدور، وسيطير السندباد مرات ومرات، لكنه سيعود مهما طال الغياب إلى أرض البدايات.